لا اختي، انتينا شكون؟ انتينا شكون؟ انتينا عوليه. ديما قولي صدقي بانك ما قداش عيانه، سبق الميم ترتاح. شكون اللي مرتاح؟ راه كيقول داك المثل، راه ما في الهم غير اللي كيفهم. ما كنقولكش هبل تربح، كنقول لك حقيقة تصنتي لعظامك. قولي هاد المسالة اللي غادي نقوم بها اليوم واش غادي نقد نبقى كنقوم بها طول الابد؟ الا درت هاد le service هذا لصديقتي، الا درت هاد le service هذا لهاد le collègue هذا، الا درت les exceptions كيكونوا، انا معاكم، ولاني عرف بان الناس ما غاديش يتقبلوا تقول لهم لا. الا كنتي كتقول لهم ديما اياه، نوضي دربي هاد الامور هادو. راه كل وقت كتضيعوه، كل ولا لا كتقولوها، راكم غتأديو الثمن. هاد الاخطاء ديالكم غتأديو الثمن. كديروا الاخطاء مع الازواج ديالكم، ما كطالبوش بالحقوق ديالكم مع الازواج ديالكم، ما كطالبوش بالحقوق ديالكم مع الابناء ديالكم، ما كطالبوش بالحقوق ديالكم مع الاصدقاء ديالكم، ما كطالبوش بالحقوق ديالكم مع الاباء ديالكم. غادي تأديو الثمن. والله ما سبدكم مازال مخلصين l'intérêt د هادشي ديالكم نتا هاد الوقت كله اللي داز.